انا من الاول كنت كنجمع وقرزاز وشلح كما كيقولوا عليا. كي غادي ندير نجمع اخويا السيمو؟ انا كنجدي 3000 درهم. هذاك ال motherfucker، هاد الهضرة هادي كنعرف شي يقولوها الناس ديال 4000 درهم و5000 درهم ومليون و3 المليون. كيقول ما تيجمعش. الا ما كنتش ما كتجمعش، ما كتجمعش، ديما كتكون مبذر. خاص تتعلم تجمع، والجميع راه ماشي حتى لاخر الشهر، من بداية الشهر تشد 3000، تهز 300 لوحة في شي compte اخر ما تدورش بها. انت كتخدم ingénieur، خصني نعيش، ارى ليا الكريدي ترزل على امهم الرانج. اللي كنت كن préparer ال bac، كان واحد الدري سميتو بدر كيدير لنا السوايع. الدري هذا كان ingénieur في رونو، كان كيتخلص 12000 درهم، وكان كيدير لنا السوايع وكيضرب الفلوس تيوصلها هو ل2 المليون. قسما بالله الا كاري بيت ب 700 درهم. كيجمع، ما باغيش يبقى عايش ديك العيشة ديال ingénieur، ما باغيش يبقى عبد. كيجمع حتى مشى دار الشركة ديالو، ولكن ما كانش مفطح، كان قرزاز، تجمع عاد عاش. الاخوان، ما كنبغيش ندوي في كل شيء ونفهم في كل شيء. كنحاول ديما ندوي في داك ال domaine اللي انا maîtrisé. انا تنعرف ندوي في كيفاش دير الفلوس، التجارة الالكترونية وال internet marketing، وتنحاول ناثر في بزاف ديال الشباب يتحركوا، يقضيو حتى هما غرض ويديروا شي فليسات ويصوفيو. الاخوان، ما غاديش ندوي في راسو خاوي كامله، ولكن غادي ندوي في واحد الحاجة اللي كتطلع ليا الدم. كيبقى فيا الحال ان الشباب ضايع بحال هكا. كتوريهم شي واحد دار شي انجاز، تقول لهم شو هذا اش دار، هذاك الشيء اللي كتب ليه الله، راه ما عنده ما يدير، الله كتب ليه داكشي، ياك ال motherfucker. للاسف هذا هو الجواب ديال الاغلبية ديال الشباب عندنا في المغرب. ومن اهم الصفات ديال الله هي العدل. علاش اخاي يكتب لهذاك يدير الفلوس وانا ما يكتبش ليا؟ علاش يكتب لهذاك حياة واعرة ويكتب لي انا الفقر؟ فينا هو العدل في هادشي؟ نقول لك الا كان بحال هكا انا ما نعبدوش اخي، انا ما والله ما نعبدو بالله. الساط راه الله راه عادل. ملي كتقول ديك الهضرة ديال او هما مكتب لهم يكونوا لاباس عليهم ويعيشوا حياة واعره، وحنا مكتب لنا الفقر، مكتب لنا الميزيريه، الساط راه هاد الهضرة دي كتقول بلي الله ماشي عادل، ولكن راه الله عادل. donc خصك تراجع الهضرة ديالك كاملة واجي ندوي. غنجيك دابا بواحد المثال. دابا واش ملي كنتلاقاو مع شي واحد غليظ في الحياة ديالنا اليوميه، كتقول لا هادشي اللي مكتب ليه الله يكون غليظ؟ لا، كتقول ليه لا الغليظ لا ولدك، كتضل كتزرد. وها المعلومات وها شنو غادي دير باش تنقص الوزن وتقاد. غادي تجلس معاه تقول ليه باش ما تبقاش غليظ، ها شنو خاص دير، ها التطبيق، ها المعلومات كاينين في الانترنت، يلاه طبق. التطبيق صعيب اصاحبي، هو بغى يستمتع دابا، باغي الحلوه، تطبيق صعيب. انت كيفاش تقول لي راه يجيك السكر؟ يقول لك لا خليه يجي، ما سوقوش هو. هاد الحالة هادي ما كتقولش كتب ليه الله، وكتعيا ما تشرح ليه، تقول ليه لا راه المشكل منك، تتلومو دابا، كتقول لها راه هادشي يؤدي بك المرض السكري، ومرض السكري راه عينيك، رجليك، الكلاوي، القلب، تتعيا، وهو باغي يستمتع دابا، ما سوقوش بديك الهضره. ونفس المثال حتى مع الفلوس. دابا كاين كاع المعلومات باش دير الثروه، ولكن التطبيق ما باغيش بنادم يطبق، باغي يستمتع دابا. طيح عنده 3000 درهم يخسرها، اللي طاحت عنده شي فلوس كيصرفها، باغي يستمتع دابا. وماشي دابا باغي ياخذ كريدي كاع يزيد ويتفطح. نعم سيدي، خبع دوير الزمان اخونا، يجاوبك fuck you. تتلقى تيش 3000 درهم وداير كريدي واخد طوموبيل وكيتفطح، تيهمو يعيش دابا، وفي الاخر يقول لك اه مكتاب، هادشي اللي مكتاب. الساط راه القرارات ديالك، كيما غليظ كيما فقير. هاد الايامات اللي فات كيضل يجوني les messages: خويا السيمو عتقني، الكريدي الكريدي الكريدي. سمعني هذاك ال motherfucker، ماشي انا اللي خديت الكريدي. انا في حياتي ما عمري خديت شي كريدي، ما عمري خديت كريدي باش نمشي نتفطح. بالعكس، ملي ما كانش عندي كنت كنعيش كي محمد السوسي، وانا فخور اني نكون محمد السوسي. في البدايات ديالي كنت كنجمع 10000، 6000 اللي لقيت. كانت جمعت عندي 2 المليون، هي 7 المليون، تيبداو عليا الناس في العائله: هذاك القرزاز، هذاك محمد السوسي، هذاك الشلح، اطلق الفلوس اصاحبي، اطلق اطلق اصاحبي عيش. وكنت كنجمع على حقيقة عندي واحد ال vision، عندي واحد الطموح. هذيك ما باغيش نستمتع دابا ونصبر حتى الغدا وناخذ واحد المتعة كبيره، هي اللي كتولد الثروه. هي الناس اللي كتريني وكتصبر، ما كتبغيش تاكل شي ماكله واعرة دابا، كتصبر، كيكون عندها واحد الجسم واعر. القرارات ديالها ماشي المكتب الاخوان، ماشي المكتب. هاد اللقطة بوحديتها تثبت ان ماشي المكتب. واحد من العائلة كيستفزك ولا مجموعه: هذاك محمد، هذاك القرزاز، هذاك الشلح، لان انا شلح، هذاك الشلح، طلق الفلوس، وما كتطلقش وكتصبر وكتزيد تجمع، وبنادم كيدوي وما سوقكش فيه ومكمش وجامع. بنادم تيشوفك اليوم عايش واحد الحياه، les hôtels five stars، مسافر، كاين ال business class وال first class، او المكتاب. fuck you الساطينا مكتاب اصاحبي. ماشي بحال هكا. انا كنقول لك هاد الهضرة هادي باش بغيك تحرك، ما بغيكش تبقى ناعس تقول المكتاب، باغيك تنوض تحرك. هادشي اللي كنقولها لك. الفرق كاين فشنو كدير نتايا. انا ما كنتفرجش في الفيديوهات ديال الحراتك، ما كنتفرجش في اي فيديو سلبي، كنتفرج في الفيديوهات ديال interviews ديال الناس الواعرين الهاربين، millionnaire، billionaire. هادشي فاش كنتفرج. واش كتفرج فيه انت؟ لا، راك ما كتفرجش. every fucking day كنقرا في ال domaine ديالي وبرا ال domaine ديالي، وكاع داكشي اللي كنخدم به في حياتي قريته، يا اما قريته في الانترنت يا اما قريته في كتوبه. ما جبت شي حاجة من راسي، راه ما بدعت حتى شي حاجة من نهار تزاديت، راه انا خدام بداكشي اللي قريت. ولكن انت ما كتقراش، كتجي كتبدا شي domaine، كتبدا بحال هكا الاشارة تاع فيسبوك Ads، كتقول فشلت. راه ما فشلتيش، راه ما عطيتيش لداك الشيء الوقت. انا في 14 سنة. غير الحملات اللي نكون قديت انا بيديا يفوتوا ال1000 حمله. انت ما قديتي حتى وحده ولا جوج، كتقارن راسك. فهاد 14 سنة تسد لي AdSense بلا حساب، تسد لي Facebook Ads بلا حساب، تسد لي Stripe بلا حساب، ولكن ما وقفتش. هادشي هو اللي خلاني وصلت لهادشي اللي وصل اليوم، وباقي غادي نزيد نوصل وما كنوقفش. علاش؟ لاني ما كنوقفش. انت كدير تجربه وكتقمع وكترجع للور. واحد القضية مع الشاب ديالي اليوم، تنقول باقي غادي نزيد نوصل، تقول لك قول ان شاء الله غادي ينزلك الله ويجفف بك الارض ويحد لك الفلوس ويعريك. الساط راه ماشي هذا هو الله. الله راه شاف خدام تيوقف معاك، الله راه هو اللي كيطلع، هو اللي طلعني، هذا هو الله. راجع المفهوم ديالك في الله، خاصك تراجعو. الاخوان، راه كاين واحد الحديث قدسي كيقول: انا عند ظن عبدي بي، يعني داكشي اللي كتظن في الله كيديروك. وهذاك الله كينزل، انت هو اول واحد كتنزل. انا اخويا كنعرف الله كيطلع، هو اللي مطلعني وباقي غادي يزيد يطلعني. شوف اصاحبي، الظن ديالك في الله تتكون النتيجة بحال. يوميا انا صاحبي كتشوف الناس بزاف كي avancer في حياتهم وانت جالس في المكتب. تحرك اصاحبي، صيفط شي ايميلات، دفع سيفيات، ما توقفش الخدمه. بدا Facebook Ads، تعلم ال e-commerce، تعلم Facebook Ads، فيديوهات في اليوتيوب، قرا، تعلم، بدا. اي يقدر كتفرج فيه وكنبان لك انا مكلخ، وراه فعلا راك على صواب، انا راه مكلخ، راه جايب الباكي ب 10.06، راه ماشي شي شخص نابغه. والناس الاخرين اللي كيبانوا لك وصلوا داروا شي حاجة راهم مكلخين. والمشكلة ديال الناس الذكيين ما كيتحركوش، راه خصك تتحرك غتوصل. الناس اللي واصله راه ما دارتش شي حاجه، راه غير الخدمه، اليوم على غدا على بعدا كتحضر واحد الحاجة سميتها البركه، الامريكان كيسميوها ال compound effect. اليوم بحال قلتي درتي واحد الريجيم، نقصتيه 200 calories في النهار، ما يبان حتى شي فرقه معلم. جا شي واحد قال لك نقصي 200 calories في النهار، ما يبان حتى شي فرق في شهر، ما يبان حتى فرق في شهرين، ما يبان حتى فرق في 3 شهور. ولكن بعد عام، اسمح لي اخويا، يكون الجسم ديالك كاين فرق. بعد عامين كاين فرق كبير، بعد 3 سنين فرق كبير يا معلم. هاد ال compound effect اللي تيسميوه جدودنا البركة راه كاين في الاستمرارية ديال الخدمة الاخوان. بحال واحد خونا عنده واحد chaîne اليوتيوب، تيلوح واحد فيديو، في جوج، في ثلاثه، ما تبان حتى الفيديو 100 تيكون فرق، الفيديو رقم 1000 كاين فرق كبير معلم. سمع لي، كنت اصلا غليظ خصك تلوم راسك، داكشي اللي كدير يوميا هو اللي خلاك تكون غليظ. كنتي فقير، العجز ديالك وديك عدم الحركة ديالك هو اللي خلاك تكون فقير. والقرارات ديالك، مثلا واخا تكون خدام تاخذ كريدي، تبدل الفلوس، ما كتجمعش. كادي ندير نجمع اخويا السيمو، انا كنجدي 3000 درهم. هذاك ال motherfucker، هاد الهضرة هادي كنعرف شي يقولوها الناس ديال 4000 درهم و5000 درهم ومليون و3 المليون، كيقول ما تيجمعش. الا ما كنتش ما كتجمعش، ما كتجمعش، ديما كتكون مبدر. خاص تعلم تجمع. اللي ما كيجمعش في 3000 ما كيجمعش في 15. والجميع راه ماشي حتى لاخر الشهر، من بداية الشهر تشد 3000 تهز 300 لوحة في شي compte اخر، ما تدورش بها، ما تدورش بها. كتشد 5000 خاص تجمع ال minimum 500 درهم ال minimum. انا عاود لك واحد المثال ديال واحد الدري كان تيقرينا سميتو بدر. انا عاود لك القصة اللي كنت كن préparer ال bac، كان واحد الدري سميتو بدر كيدير لنا السوايع. الدري هذا كان ingénieur في رونو، كان كيتخلص 12000 درهم، وكان كيدير لنا السوايع وكيضرب الفلوس تيوصلها هو ل2 المليون. قسما بالله الا كاري بيت ب 700 درهم. تخيل معايا هذا الفيلم هذا، كاري بيت ب. انت كتخدم ingénieur، خصني نعيش، ارى ليا الكريدي، ترسل على امهم الرانش، نزل عليهم appartement دير. كان ساكن في، كان كاري ب 700 درهم. قسما بالله الا كان كيدخل 2 المليون وزيد في الشهر وكاري ب 700 درهم. كيجمع، ما باغيش يبقى عايش ديك العيشة ديال ingénieur، ما باغيش يبقى عبد. كيجمع حتى مشى دار الشركة ديالو، ما باغيش يبقى خدام ديما عند رونو. جمع حتى خوا ومشى دار الشركة ديالو، ولكن ما كانش مفطح، كان قرزاز، تجمع عاد عاش. هاد المشكل انا عشتو سنوات، لان انا ديما كنقول عندي الفلوس، مليونير. تيقول لك ورينا الفلوس، غنسل شي مرسيدس، غنسل شي حاجه، شري شي مرسيدس يمشي 30، وما شفنا والو، عطينا الهضره، فينا هما الفلوس؟ كنت صابر صابر صابر، والو. كتدخلني شي فلوس كنمشي نحطها في العقار، كتدخلني شي فلوس كنمشي نحطها في الارض، حتى ديك الفلوس تراكمات تراكمات تراكمات. وليت شاري مازيراتي، ما جاتني حتى شي حاجه، شاري فيلا الوالده، ما جاتني حتى شي حاجه، شاري. دابا عاد جا الوقت فاش كنتصور عليهم، دابا عاد كيضرهم الخاطر. فينا هما السيطان اللي كانوا تيقولوا لي ورينا خاص واش علاش قادرة خاصهم، فينا هاد الفلوس خاص؟ تخبعوا دابا لانهم بقاو ما صغير، بقى من الاول باغي يلعب، من الاول باغي يبان واعر. انا ما كنتش كنبغي نبان واعر، باغي حتى نطلع نيت عاد باش ملي تصلاها مع بنادم تصلاها معايا. انا من الاول كنت كنجمع وقرزاز والشلح كما كيقولوا عليا، باغي ال net worth ديالي يفوت 10 المليون دولار. تافت، عاد مشيت شريت روليكس، جازيت راسي، شريت مازيراتي، شريت فيلا للوالده، فيرما للوالد، شريت جاكوار، عاد تبرعت حتى وصلت واحد ال niveau، عاد بديت كنعيش. هما عاشوا قبل ما يوصلوا شي niveau. واني دابا ملي حطيت 100 مليون في صندوق كورونا كنت كنتسنى شي واحد منهم يطلع يحط 101، الاخر يجي 110، وتا واحد، واحد من هذوك اللي كيدوما ما طلعش، واحد بغيت هي واحد ما كاين. هادشي اللي كنقول لك راه في صالح كل شيء. راه الدراري خصهم يجمعوا الفلوس اصاحبي، راه ما خصكمش تصوروا اصاحبي، راه ما خصكش تبغي تعيش في الاول، راه خاصك تعيش قرزاز ويجيو الكلاب ينبحوا عليك، واو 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 واو، وهذاك القرزاز والشلح، وورينا فينا هما الفلوس، كتوع الفلوس. قضية اخرى، ما تهربش من هضرات الناس، هضرات الناس كاينه كاينه، هي عيش نتايا. بحال انا دابا كن partager الفيديوهات ديال ها المازيراتي ديالي، ها الجاكوار ديالي، ها الفيلا اللي شريت الوالده، ها الفيرما اللي شريت الوالد، حطيت 100 مليون في صندوق كورونا، كيقول لك كيتصور علينا. فعلا الصات كنتصور عليك، انت داوي داوي، وبنادم راه داوي داوي، واخا دير اللي درتي هادي يدوي. المهم هو انت تعيش داكشي اللي باغي. لحقاش نهار كنت قرزاز وكنجمع وخدام في السترا وتنتقاتل كان بنادم كيدوي عليا. دابا ملي كيتسماو ما كنتصور عليهم بنادم داوي عليا. المهم كندير داكشي اللي باغي، انا تنتصور حياتي وتفرقع. غير الهضرة كتختلف، ديك الساعة تيقول لي عليه محمد الشلح القرزاز، دابا تيقول لك خونا كيتصور علينا، تيورينا حياته وبنادم ما لاقي ما ياكل، وتيورينا الاوطيلات 5 star وكيصرف الفلوس، ما يوريناش. دير unfollow اصاحبي، علاش انت متابعني مرض راسك بيا؟ دير unfollow وارتاح مني اصاحبي. وهاد الهضرة هادي كنقول لك باش تكون واجد، لان الحياة راه ماشي سهله، كاينه الهضرة كثيره، كاينه الهضرة خاويه. واش انت انسان مربي المناعه؟ خصك تربي المناعه، لان هكا خاصك تعيش، سوا جمعتي سوا صرفتي غادي يدوو عليك. donc كتشوف مصلحتك فين كاينه، جمع، راه واخا تصرف غادي يدوو عليك معلم. وانتم الاخوان راه كورونا عرات على كلشي. بنادم خدام 10 سنين كيتقطع عليه ال salaire كيقول لك وراه ما لقيت ما نصرف. علاش ال motherfucker؟ خدمتي 10 سنين كنتي كي الحمار غادي جاي غادي جاي، علاش كنتي كتخدم؟ علاش؟ راه خصك تخدم، خصك تجمع، الله يجعل تخدم ب 2000 درهم خصك تجمع 200 درهم، القليلة 10%. راه واخا تخدم ب 2000 درهم، ما تقولش لي انا تنجد 2700، خصك تجمع 270 درهم اصلا. 10 سنين الخدمة ودابا وقف عليك ال salaire شهر واحد صافي غوتي. ما عرفتش الاخوان واش كاع البيوت في المغرب بحال هكا ولا غير انا، على حقيقة والديا شلوح وانا شلح، والوالد كان كيديني عند واحد السيد سميتو محمد وانا صغير، سميتو محمد السوسي، وطبات عندي ديك الثقافة ديال جمع الفلوس لواحد النهار كحل جاي، كانت ديما عندي هادي في راسي. خاصك تجمع ولدي لدوير الزمان. هاد الهضرة ديما كنت كنسمعها من الوالده. وواحد المعلمة كانت كتقرينا سميتها لا فاطمه، جارتنا هادي لاصقه علينا الدار على الدار، كانت كتقول لي جمع ولدي درهمك الابيض لنهارك الكحل. اللي كنا صغار كندير لنا الوالد واحد القلوشه صغيرة كنلوحوا فيها الفلوس، انا واختي كنلوحوا، تيقول لك الا لوحتي 10 دراهم نعطيك 10 دراهم اخرى. يعني شي ايامات كتضحي كتقول لها لا بلا ما نشري بيمو باش نربح 10 دراهم وكتجمع. واحد الدري صاحبي كان كيقرا معايا في التحضيري جا عندنا للدار واحد النهار وريتها ليه وشرحت ليه ال concept ديال الوالد ديال اش كيدير، قال لي الشلح. المهم ديك الساعة ولا كيعيط لي الشلح، ولا نشر ليا في المدرسة التحضيري القسم كامل كيعيط لي الشلح، المدرسة كاملة ولات كتعيط لي الشلح. هاد الهضرة هادي كنقولها لك باش ما تدفعش الشهد، ما تحاولش توري راسك في واحد ال level وانت ما فيش. انا حياتي كاملة كنت في واحد ال level هنا وكنحاول نوري راسي هنا ديما، ولا الى يومنا هذا باقي في نفس القضية. تقول كيتصور علينا، ما كنتصورش بالجهد ديالي كامل شوي كي، لان في محمد university ولا الشلح university تعلمت اللي كيدفع الجهد كيموت بالضعف. علاه ما كندفعش الجهد معلم؟ وراه الاخوان اللي كيدفعوا الجهد راه حاليا راه كلشي واضح بلا ما نحتاج نقول حتى شي هضره. والسلام عليكم.